نأتي الآن وما زلنا في الأيدي في قضية السحرة من قوم فرعون. فإن موسى بعثه الله عز وجل إلى فرعون بآية عظيمة، هي أنه كان يلقي عصاه فإذا هي حية تسعى. وقام موسى بهذا الإلقاء الحجة على فرعون، ثم أخرج يده كما قال ربنا فإذا هي بيضاء للناظرين. ومع تتابع الآيات بقي فرعون على ما هو عليه، لكن بعد هاتين الآيتين العظيمتين دعا فرعون السحرة وأمرهم أن ينازعوا موسى ما هو فيه، ووعدهم. قالوا وإن لنا لأجرا؟ قال نعم، ووعدهم بالقربة وإنكم لمن المقربين. واضح هذا، وهذا مر معنا كثيرا، أنا أريد أن أصل إلى شيء معين. ثم إنه جاءوا ذلك في اليوم الموعود. قال موسى موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى فتولى فرعون وجمع كيده ثم أتى. بدأ السحرة بالإلقاء بعد أن استأذنوا موسى. قال الله واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. قال الله في طه قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى، قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه. إلى من؟ إلى موسى وهو كليم الله. يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. ولم يكن موسى عليه السلام يوما من الدهر ساحرا. فلما ألقى عصاه الله يقول فأوجس في نفسه خيفة موسى، قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف جواب الأمر ما صنعوا إنما صنعوا أسلوب حصر كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. رأى السحرة هذا، رب العزة يقول فألقي السحرة، تركوا إلقاء العصي والحبال وخروا ماذا؟ سجدا. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. هذا فريق منهم قال كذا، والآخرون قالوا آمنا برب موسى وهارون. آمنا برب هارون وموسى. ماذا قال هذا الطاغية الجبار؟ قال آمنتم له، أي لمن؟ لموسى، قبل أن آذن لكم. هو كان يعد نفسه إلها عليهم، لا يحق لهم أن يبرموا أمرا دون إذنه. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم. إنه عائد على من؟ سأثبت لك أخطاء العامة. إنه عائد على من؟ على موسى. إنه لكبيركم الذي علمكم السحر. يزعم فرعون أن موسى هو الذي علم هؤلاء السحر، ولا يريد أن يعترف أنها آية حتى لا يدخل الناس في دين موسى. واضح؟ الآن من أخطاء العامة لو تجلس مع صحبة مع رفقة في أي مكان، ثم يأتي إنسان ويسأل عن هذه المجموعة، يقول مثلا فلان بريء، فيأتي أحد الناس يتدخل يقول ليس ببريء، هذا كبيرهم الذي علمهم السحر. يظن أن هذا ذما، هذا ليس، أن هذا ذم، هذا ليس بذم، هذا مدح. لأن فرعون لما قال إنه لكبيركم الذي علمكم السحر يقصد من؟ يقصد موسى. واضح الآن؟ فليست كبيركم الذي علمكم السحر تعود على فرعون كما يفهمها العامة ويذم بعضهم بعضا بها، وإنما إنه عائد على موسى. إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن. نعود للآية ونحن نتكلم عن مفردات القطع. فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف، أقطع اليمنى من اليد واليسرى من القدم، أو اليسرى من اليد واليمنى من القدم، هذا معنى من خلاف. ولأصلبنكم. ويقال إن الصلب بهذا الأمر لم يكن معروفا قبل فرعون، في جذوع النخل، وفي تعني التمكين. ولا تعلمن أينا أشد عذابا وأبقى. هو ركن إلى قوته. قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا. وهذا كله فسرته فلا حاجة للإعادة له. واضح الآن؟ نحن نتكلم عن قضية التقطيع. ذكر الله عز وجل القرآن العظيم الذي تعبدنا به. وزعمت قريش كذبا وزورا أن النبي عليه الصلاة والسلام لم يأته قرآن من الله، وإنها أشياء اختلقها وكتبها، وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. قال الله عز وجل في سورة الحاقة
قال فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول رسول كريم وما هو أي القرآن بقول شاعر قليلا ما تؤمنون. فمن زعم منكم أن هذا شعر فالله عز وجل نفاه. وما هو بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين. ولو هذا فرض جدلي، ولو تقول من الرسول ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين إلى آخر الآيات. فالآية تبين أن الله عز وجل حافظ لكتابه. فإذا كان هذا النبي الخاتم وسيد البشر والفرض جدلي قطعا، لو قدر أنه زاد شيئا في القرآن وتقول على الله ما لم يقل لما تركه الله، فكيف عياذا بالله من يأتي ويتقول في القرآن ما لم يقوله الله. لكن ذلك ولله الحمد كما تعلم أن الله عز وجل حفظ هذا الكتاب، وقال جل وعلا إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ولا يأتين على الناس زمان كما أخبر نبينا صلى الله عليه وسلم فلا يبقى على الأرض منه شيء. فالمؤمن إذا علم هذا علم أن هذا في أخريات الزمان قطعا، لكن الإنسان لا يدري. فأعظم الخير أن يسارع الإنسان في كثرة قراءة القرآن عملا بمثل هذه الآية. في آية أخرى تكلم الله فيها عن القطع. قال الله عز وجل في خبر نبيه لوط، وهذه مسألة فيها شيء من النحو لكن تحملوني لأن لابد من تقليب الصفحات يعني. قالوا يا لوط إن رسل ربك، من القائل؟ الملائكة، لن يصلوا إليك، يعني لن يأتيك منهم أذى ولن يقدروا على ما زعموا عليه ما عزموا عليه. قالوا يا لوط إنا رسل ربك ولن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل. قطع من الليل يعني جزء من الليل، قطع من الليل يعني جزء من الليل، وهذا الذي أدرج الآية في القضية. فأسر بأهلك، السرى هو المشي ليلا. هو ينبغي أن تعلم في اللغة ثمة أشياء تعم وأشياء أخر تخص دون أن يلغي الخصوص العموم. واضح؟ نأتي بمثال. مثلا السفر يطلق على أي سير، لكن إذا قلت إسراء تعني السرى ماذا؟ في الليل، يعني السير في الليل هو سير مثل السير في النهار. لكن لو قلت إن فلانا سرى تتكلم عن الليل. واضح؟ مثلا أنا أي واحد يشتهي شيئا من الطعام فتكون أن تقول لأهلك اليوم أنا أشتهي المطعوم كذا فيصنعه أهلك لك. قد تأتي بعد أيام لا تشتهي هذا الطعام، تشتهي شيئا غيره. فكل ما يشتهى يقول يجري علي وعليك وعلى الكبير والصغير. فإذا المرأة الحبلى اشتهت، ما يقال اشتهت، يقال وحم تسميه العامة بين قوسين وحام. فاشتهاء المرأة الحبلى يسمى وحم، هو نفس اشتهاء زيد أو عمرو من الناس، لكن العرب إذا اشتهت الحبلى يسمونه وحم، طعاما أكلا أمرا ما. وإذا اشتهى أي واحد شيئا آخر يسمونه اشتهاء. واضح الآن؟ هذا كثير في كلام العرب. مثلا العدو، تقول عدا الذئب، عدا الأسد، عدا النمر، كلها عدو يعني يجري. إذا تكلموا عن الذئب قالوا العسلان، فالعسلان مخصوص بالذئب والعدو بكل سبع. واضح؟ ولا أريد أن أطيل، هذا أخرجكم كثيرا، لكن أنا ما أدري لماذا قلت هذا. فأسري بأهلك بقطع من الليل. نأتي الآن للنحو. قال الله ولا يلتفت منكم أحد إلا، أجيبه، إن قلت امرأتك بالتاء مضمومة لها معنى، وإن قلت إلا امرأتك بالتاء المفتوحة لها معنى، يختلف على المعنى الثاني. يعني القراءتان موجودتان،
ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب. هذه قراءة الأخرى ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك بالنصب فتحة التاء إنه مصيبها ما أصابهم. أين الاختلاف؟ لما تقرأ بالضم على التاء يعني يصبح المعنى أن امرأتك هنا أصبحت فاعلا للفعل يلتفت، أصبحت ماذا؟ فاعلا للفعل يلتفت. يصبح ما معنى الآية؟ معنى الآية اخرجوا كلكم أنت يا لوط وابنتاك وامرأتك ولا تلتفتوا وستمشون قليلا تمضون ثم إن زوجتك قدرا ستلتفت فتدخل في العذاب، فتدخل في العذاب. لماذا التقلت في العذاب؟ أجيبوا. لأنها التفتت. لماذا دخلت في العذاب؟ لأنها التفتت. الله قال ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك، يعني امرأتك ستلتفت، يعني خرجت معهم، خرج لوط وابنتاه وامرأته، نفرض مشوا عدة مسافات ثم بعد ذلك شعرت بالحنين بالرغبة مع قومها بالحنين إليهم لأنهم على دينها، التفتت فحق عليها العذاب. واضح الآن؟ هذا إذا قلنا إلا امرأتك، لأن امرأتك هتصبح فاعلا للفعل يلتفت. الحالة الثانية كيف تقرأ ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك. يصبح معنى الآية يختلف، لا تصبح امرأتك الآن فاعل لمن؟ ليلتفت، الفاعل لا يكون منصوبا. واضح؟ يصبح معنى الآية فأسر بأهلك بقطع من الليل إلا امرأتك ما تسري معكم. واضح؟ فيصير إلا امرأتك مستثناة من كلمة أهل، ليست فاعلا، مستثناة من كلمة أهل. واضح يا إخوة؟ ترى إذا أنتم ما فهمتوا لن يفهم اللي وراء الشاشات يعني بالعقل. إذا أنتم بجواري ما فهمتم لازم تفهموا أنتم. فهو يقول الله جل وعلا يقول ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك. المعنى أنتم إلا هنا أصبحت ذات استثناء، وامرأتك مستثنى، يعني يا عبدنا لوط أسري بأهلك البنتين وأنت، أما المرأة لا تسري معكم، تبقى أين؟ تبقى في البيت. وأنتم يا لوط وابنتا لا تلتفتوا، ويصبح ولا يلتفت منكم أحد مخاطب فيها من؟ لوط وابنتيه، والمرأة ليس لها علاقة. واضح؟ أرجو الله أن يكون واضحا. وما شاء الله تفهمكم أكبر من هذه، لكن النحو معقد. ويقولون لماذا النحو معقد؟ هم كانوا النحاة يعني يقتاتون ماليا من النحو، فكانوا يعقدونه حتى يلجأ الناس إليهم وهم يستفيدون ماديا. قيل هذا حقا يعني من قديم، أسأل الله العافية. ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك أو إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب. نسأل الله العافية. هذه في قضية ما يتعلق بالفعل قطعا. كذلك جاء في الفعل قطع قول الله عز وجل كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما. فالله عز وجل يخبر عن حال بعض أهل النار وكيف سيكون حالهم، تعالى الله، نسأل الله أن يرحمنا وإياكم، يوم القيامة. وهذا نظيره في القرآن من العذاب. أنا لا أحب أن أتكلم كثيرا في آيات العذاب، لكن هي 3 تقريبا آيات في المعنى هذا. منها كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلمة، وقول الله عز وجل فقطع أمعاءهم. هذه التقطيع هنا وارد بقوة، فقطع أمعاءهم. وقوله جل وعلا قطعت لهم ثياب من نار. وسيأتي حديث خاص عن الثياب، لكن هذه كلها الثلاث تتكلم عما سيلقاه عياذا بالله من كفر بالله تبارك وتعالى يوم القيامة. وأنا قلت أنا لا أحب التفصيل في مثل هذه الأمور. هذا ما يتعلق بالفعل قطع. تبقى مسألة، وهي أن الله عز وجل قال في سورة التوبة ولا يقطعون واديا، لبعد المسافة التي كانت كما بينا قديما ما بين المدينة وتبوك. قال قتادة، وهذه كلمة لو جاز أنه يجب حفظها لقلنا لكم يجب حفظها. يقول قتادة رحمه الله أخذا من هذه الآية، الله يقول ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم قال قتادة
كلما ازداد الإنسان في سبيل الله عن أهله بعدا ازداد من الله قربا. يقول قتادة: كلما ازداد الإنسان في سبيل الله عن أهله بعدا ازداد من الله قربا. وهذا ملحظ لم أقف على أحد من أهل التفسير قاله إلا قتادة رحمه الله، ولا أذكر الآن والله من نقله عنه، لكن تجدونه في كتب التفسير. وهذا كلم مؤثر: كلما ما ازداد أحد في سبيل الله من أهله بعدا إلا ازداد من الله قربا. وهذا جاءت من فهم الآية: ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم. ينبغي أن يعلم أن القطع إذا تعلق بالوادي له معنيان: معنى عبور الوادي وهو المقصود بآية التوبة، ومعنى آخر عياذا بالله وهو التربص للمسافرين والنصب عليهم واغتيالهم وحرابتهم. ومنه قول الله عز وجل: وتقطعون السبيل يعني تترصدون للناس ولا تتركون قافلة تمر إلا وقد داهمتموها وأثخنتموها بالجراح وأخذتم ما لدى أهلها من أموال ومتاع. هذا ما يمكن أن يقال، وباقي شيء كثير من المفردة قطع إن كتب الله أن نعود إليها فسنعود، والمقصود فيما قلناه إن شاء الله تعالى كفاية. وقد قال الله عن بني إسرائيل: وقطعناهم في الأرض أمما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك. هذا ما تيسر إراده وتهيأ إعداده، وعان الله على قوله، والحمد لله رب العالمين.